الفيديو ده قديم. في البداية أنا كنت بتفرج على فيلم The Pursuit of Happiness وفجأة جت اللقطة دي. كنت بشوف المكعب ده كتير ولكن ما كنتش عارف اسمه، فأعمل إيه؟ اسأل جوجل. ففي مره كنت ماشي انا وواحد صاحبي، لقيت محل العاب، رحت داخل قلت له عندك مكعب روبيك؟ قال لي اه. قلت له ممكن اشوفه؟ قال لي اه برضه. رحت خدته فضلت اقلب فيه كده، اقلب فيه. كان الكواليتي بتاعته مش كويسه خالص، مش زي ده يعني، هو ده يعني بطيء كده ورخم. فقلت له لا شكرا مش عايزه. فقال لي انت لخبطته ورجعه تاني زي ما كان، فهو كده باظ عنده وبتاع. فقلت له تمام يا سيدي ادي خدت المكعب روبيك، رحت واخده وجيت على البيت. فضلت حوالي اسبوع احاول ان انا احل المكعب، مش عارف نهائي خالص. وكنت واخد المكعب كده من غير كرتونه ومن غير اي حاجه، يعني مفيش ورقه فيها جايد ازاي احله، فكنت بحاول احله من نفسي يعني. ففضلت احاول كتير جدا وما وصلتش لحل. جات لي فكره بسيطه كده، اسال جوجل. رحت باحث كيفيه حل مكعب روبيك، ولكن سالت يوتيوب. وبالمناسبه ديت جوجل اشترت يوتيوب سنه 2006 ب 1.65 مليار دولار، يعني بالمصري الرقم ده. وصح انا عايزكم تقولوا لي الفيديو القديم دوت تفتكروا كان سنه كام؟ يا ريت تكتبوا لي برضه في التعليقات. لما سالت يوتيوب فضلت اشوف فيديوهات عن طرق حل مكعب روبيك واحاول اشوف واحاول. وكنت بشوف برضه العجب ان في ناس كانت بتكسر المكعب، في ناس ما بتعرفش تحله خالص، في ناس بتفكه خالص وتركبه من اول وجديد وما الى ذلك يعني. لحد ما وصلت لكذا فيديو، اتعلمت كذا حركه، اتعلمت كذا حاجه كده، وفضلت ان انا خطوه بخطوه مع حفظ عمل حركات معينه بالمكعب وتكرارها، واتعلمت اني احله. فمن هنا انا قررت ان انا اعمل قبل ما اعمل اي حاجه اعمل سيرش واتعلم. انت جاي ليه دلوقتي؟ والموضوع اصلا زي ما بيقولوا كده يعني مش كيمياء بس حقيقي يعني. المكعب ده غير فيا قناعه، لان انا كنت مقتنع ان انا مش هقدر احله، ثم بعد ما حليته اقتنعت ان انا اقدر اتعلم حاجات كتير جدا. بس كده هو ده كل الحوار. ونسيت اشارككم وانا بحل المكعب وكده يعني قدامكم، وفي نفس الوقت ذكرى ليا ان انا اتعلمت احله يعني وكده، فاحل قدام الكاميرا وكده. فيلا بينا. فهنحله دلوقتي مع بعض، والموضوع على فكره بسيط جدا يعني. وبكده مكعب روبيك اتحل تماما. يبقى كده المكعب معانا اتحل بشكل نهائي. في النهاية لو عايز تتعلم مكعب روبيك من البداية للنهاية بشكل تفصيلي تماما، ممكن تقول لي في الكومنت اصفر، يعني انا قافلها باصفر عشان يبقى ابيض عليكم. ولو كملت الفيديو ده لحد هنا في ظل معدل الانتباه اللي بقى ثواني عند كل الناس، يا ريت تكتب لي في الكومنت، وما تنساش اللايك والسبسكرايب عشان ده فعلا بيساعد. وبس كده، يلا سلام. عايز تعرف تعمل اي حاجة؟ اسأل جوجل.